4 حاجات بيخلوني من كاره الصيف وعمري ما احب الصيف ابدا. في المرتبه الاولى العرق. لا ثواني، العرق تاني. انا في ناس بقابلهم في الصيف بحسهم حاطين مزيل عرق. لا، والنوع التاني بقى اللي بيبرر ويقول لك اصل مزيل العرق بيجيب سرطان. طيب انا معاك، وريحه عرقك مش هتجيب لنا ميه على الرئه؟ بالمناسبه دي بحب اقول لكل شاب وكل فتاه، استخدامك او استخدامك لمزيل العرق مش رفاهيه ولا حريه شخصيه. رقم 2 النوم في الحر. يا باي، بفضل 3 ايام اتقلب على كل جنب شويه شبه البني عشان انام، ويا دوب عيني تروح في النوم واغمض اصحى مخنوق وعرقان ومبلول. ده حرام يعني، ويا سلام بقى لو في تخفيف احمال وقاطعين الكهرباء. رقم 3 هدوم الصيف. هو بعيدا عن ان احنا بنكتشف ان كل اللي عملناه في الشتاء في الديره بيظهر في العلن، وبندرك وقتها ان مفيش حاجه بتستخبى للابد، بس انا برضو شايف ان هدوم الشتاء اشيك بكتير من هدوم الصيف. انت مهما دفعت فلوس ما هو في الاخر تيشيرت. رقم 4 الخروجات. طب انا متفاهم ان في الشتاء لو الجو ساقع او حتى بتشتي هلبس تقيل وانزل. في الجو الحر بقى هنزل ازاي؟ هاخد التكييف معايا ولا اركب مروحه في جسمي؟ لا، ما انا عايز حد من محبين الصيف يقنعني. في الاخر قول لي صحيح، بتحب الصيف اكتر ولا الشتاء؟ انا عن نفسي هجاوبك باول تعليق.